ثاني حتى واحد نحب نعطي ملاحظة على التاريخ نتاع اللي يقولوا له سي العباس هذاك الأمين العام نتاع الاتحاد العام التونسي للشباب. نقول لكم راه أكبر فيس أكبر شوكيس فهمني، نعرفهم اللي كان قيم قبل في المنصور واركا شرط برينيس ظالم متلكي في تركينا غادي في الواحد اللي بده يعني انسان ما يعرف حتى فهمني. بدا بالطريف بالطريف يتلهمك هكا ساعات تمشي المحشي غادي يمشي ظل يتلهمك في حقيقه سلتيا والحقيقه شراب. ها شنو المحشي هذي؟ هذي تبرنا بتاع المحشي معروف هذي تبرنا بتاع المحشي فهمنا. يمشي غادي في مدوليا يتلهمك في دابوس ولا يتلهمك في حقيقه سلتيا فهمنا. وهذه زاد نتكلم انا فاس فاس بس هذا تراه يا عباس فهمنا، راني مش نكذب عليك هذيك الحقيقه والله على ما قلت شهيد فهمنا. وش كنت بحثينا في حمص سيدي عيسى بالك سيدي تبع عليك ما كنتش غادي محمد سيدي عيسى يا عباس فهمنا. كنت محمد سيدي عيسى كريت غادي بحدينا ثم وديما خابط سوناق فهمنا جرب مسكنيات فهمنا. وانا سخنا عليك قد اسم مرة نشفع عليك قبل فهمنا، وانت ظلم تشفع من فهمنا هكا تعقل على روحك ما تعقلش على روحك. بعد بيت تنصب بالطريق بالطريق وليس سبلاندية شرط بسكليت نمشي للسبلانديد غادي تتلهمك مع الجميع في النساء نصيت هكا طريق في ترقات شوي فهمنا. هذي سي نص السبلانديد فيه بار ثم يسلكوا جميع مجموعة معايا فهمنا. اليوم تمشي تقبط غادي معايا تقر صفاي قفيت تعقل على روحك عبويسي يا كحيتي يا الكوليست تولي تعابد وليت مثقف وطيارة وتحل في فمك مش ولي رئيس دولة مش تعرف فين انت كايت على السكيز العبيس يا عبيس انظر فهمني مش ولي عبد انت طب ولي جي مش تحكم في 11 مليون نا ونا فهمني لا ونا نعمل ضرب عام ضرب عام برا يذلك عندو شكون يا اخبال يا اخي محمود درويش شهر البياض البياض الخدمات السريعه لا تعرف تعقل عليه تعقل في رمضان الصغير كنت عديت من واحد عم سيدي عيسى تفت عيط لك عباس يا هامل يا كذي عم فهمني عملت دي مراجع في ساعات مكهيم المكهوية الشافية بالنيت قولوا مع الزين هار لحد الخي كيفاش مش مصنوه مستعد للخيانة قولوا مع الزين هار لحد الحمام للرحمة قولوا مع الشتاب كيفاش وصل بيها روحه هو كيفاش وصل قول لك كيفاش وصل عباس انت فاهمني كيفاش وصلت للدرجه هذي واللي تضرب في 20 مليون و 20 مليون بسات وبسات منين هذاك منين من فلوس من دمنا طحان من دمنا اي ما تسالش الطحان مش كل اخرى فهمني ويحك يا عباسي ويحك من البياري ومن المجموعه ويحك يا كلب يا كبير يا شيطان فهمني تحب تتحكم في هذه الفيلة واسمع رد بارك من القرمان رد بارك منها والسبيخة رزيت أبا لا غالب سمعت السبيخة نعرفهم رزيت للغب عليه وما طلع فيها واحد فيس كيف كنت يا دا غالب أو قال لك بورة